أزول أزول يا سيما وانا مرحبا يسوان س الفرح ذا مقراني دعاء غارون. إوا كني غاون داوي la vidéo تاجدات، ان شاء الله يا ربي بخير وكثلام. ان شاء الله la vidéo بوساكيا اكون تعجب وعدنو غايداني شوية على les vidéos اسكايثيك اسفايدي. اديني غا تنمير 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 تنقراتي les abonnés جديداني ديالنا انا ونديني غا تاكون الصحة فرنام السواطاس. خاصك غابا في الأول mais عطاسي ديالنا نديني غا تنمير وكاهي ديالنا. ان شاء الله la chaîne كون يعجبن ان شاء الله ديما ايني هان كان حتى من صغري. احلى سلام، احلى تحية لاحلى احباء احبائي. نقول لكم توحشتكم بزاف، الصح غبت عليكم بصح ان شاء الله نولي ليكم بقوة كيما راني نقول دايما. بصح بعد نفهمكم. دركا نقول لكم شكرا على اسمو les abonnés الجدد اللي انضموا للقناة بقوة. نقول لكم شكرا، ان شاء الله المحتوى تاعي ولا القناة تاعي تنال اعجابكم. نبداو نقول بسم الله، بسم الله على رجوعي للقناة. ان شاء الله يا ربي يوفقني وانتم تشجعوني تاني ونقعد ما نغيبش عليكم كيما غبت هذه الايام. وغير غروان la recette نحويج ذي رمضان كي من زرا رمضان ثايا يبضد مازال السمانة. donc بغاو la recette نتحويجي غف طبيان رمضان وكي غذا le jus نتحمي طاس الكازوز le jus خاطر نتشاطوك la journée كامل نتفاد. donc ملي تبض تمديت نتروح les jus نتروحو الكازوز هسا كي بغاو le jus كي صغير لو كان هي تسيم وكون يعجب عطاسي هيدي تسيين دينا متوايم les ingrédients عندي ما نخدمي هيدا كايا mais la méthode كينا la façon هيك تبديل شي طوح ديال la recette، la recette تبديل كلها. donc هذا وندير خفافي دابا تقرا ان شاء الله la vidéo اكون عجبك. ذاكي بغا le jus كاين حوايج ال citron تشينا انا المندري. المهم اين وني هوان نك ذاكي تستخدم من الكاس تزضم تبريسي من الكاس سيسينا السكر ونتقار غير شحال parce que كل يوم مك ويحمي راه السكر ويترى سكراطس ذاكي غير الكاس الكاس السكر. donc بعد سيسينا اطفال yaourt yaourt تخمم goût ananas نا تخمم ال goût vanille تفغنت اش كيف. d'ailleurs مي تخمم la première fois la façon ياكي والله العظيم ما تنس غف طابيض وراه وفيغ ديك نعاون وفيغ ديك فا parce que tellement la façon ياكي ناس la méthode كي فغد وتفهم ضار اش كيف يوث la fraîcheur ما شاء الله. donc انسمير الياغورت ني السكر ني اكو le jus ني يدنك سيل citron ني هذا نميكسي س ال bras mixeur انا ميفسي السكر ني. هنايا حبيباتي نحكمو هذاك العصير نزيدو له كاس سكر، السكر كيما تحبوا كل واحد والحلاوه كيما يحبها. donc نزيدو له علبة ياغورت يكون ذوق اناناس ولا ذوق فانيليا يجي منعش. ما نقدرش نحكي لكم كيفاش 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 جاي هذا le jus. donc تخلطو كامل حتى يذوب هذاك السكر كامل. شوفوا اللون تاعو يندمج خاطر لو كان نزيدلو هذاك الياغورت كيما ندير انا من قبل نديرو في الاخر هذاك الياغورت اللون الابيض يهبط ولا ما يطلعوا في الفوق. donc بهذه الطريقة يقعد مندمج صافي. يخلط يخلطو كامل مع بعض ومن بعد نزيدو له الماء. هنايا المقطع راح لي ذاكي غاستانو مامان لقيسنا ريت يا النفس voilà. يمكن وندي فاغ وسمو مارا وندي فاغ اش كيف سيسينا ويث la couleur نس ويث تمشي دي فاغ يفغد اش تسمح فيه كان de toute façon غاس داوذا ذي رمضان كي bien détaillé داوذا سياقي سياقي parce que ذا وندينا وتفرغ في اللون ce portable قلي غير تفيلمي. donc ماشي ما هي portable كي تعطي تخمضيني كي هوان mais كاكي هي قياد سلكي عاود كفو c'est pour ça تروح l'étape ني يقوي ذيك يسرني غامان امان دايني سهيان استانو ما اما ما صوصي ما litre et demi le jus تحبسم voilà. هنايا حبيباتي تزيدوا له كي تخلطوا كامل هذوك المكونات تزيدوا له الماء تشوفوا الحل مع الحلاوة. donc تحبسوا انا خرج لي ريتلا ونص تاع ال jus voilà. وهنايا كيما تشوفوا رافقناها بحلويات رائعة. هذه الحلويات بعثتها لي وحده متتبعات تاعي، donc شفتها تخدم خدمه مليحه، قلت لما لا ما نشارككمش هاد الخدمه تاعها وتشوفوها شحال مليحه. donc ذاكي ديوث اي تافان داكي الناس دوالا تافهايا. donc ثنايد شقايت الكاطو ياكي ويحتى شحال تشبح الفروح نون كاين les occasions هاقا رمضان بعد نوياي السهرات رمضان خدامين ونزميرات وجدتو ديك donc ما بغات كومانديت نداكيا نبيني دوالا نا في دوالا خدامة bon travail. ان شاء الله يا ربي عاود l'adresse vers la fin وتويم ممكن تكونتاكتي زعما يبغونا تكونتاكتي، donc عاود l'adresse نس après اذا كان تفكر كاين une idée يارتكم مش تمشطوح باش تخدم الحوايج اش كيسد هذا وندينير كمية في la vidéo تويم كل كاطوينس وين يتشقى bien sûr خاطر الا وين تجمع وهو غارة. donc وكي شي طاح كان شو تخدم هذا ونديني هو يثل travail نس اش كيف. donc encouragez تي وذكونوا حبيباتي. هذو هما الحلويات اللي شاركتكم بها اليوم، حلويات رائعة. donc نقولكم شجعوها، surtout surtout اللي قراب المنطقة تاعنا تقدروا تكونتاكتيوها على الرقم اللي نخليه في آخر الفيديو. نخليكم تشوفوا الحلويات راني درتها بالعقل، donc شوفوها براحتكم، ان شاء الله تنال اعجابكم وتشجعوها نتوما تاني. أثنى واش ندبوغي واساكي بوغ la recette ني jus de citron، ان شاء الله يا ربي تعجبكم، ان شاء الله تتسيم خاطر ذيني زاد نزرب بلي كي كنتي تسيمي فوا كنت تعجب وكنت خطو يالا ذي رمضان هكا ونديني غداني ان شاء الله ان شاء الله تبغي renforce malgré que كل سقارة وندوايا toujours ça les obstacles زعما تشغل الحاجات حبسية كل تيكلتا شاي يضرون و الحبسة ودتو غير غاون malgré que حميا غير خديمينو حميا غير شو خدمة حميا كوني وكونويا اون دينير كاني جد ثارا غاد فشيا و اون ثيا ايوا كني avancer هذا يجي كاني حوايج صغارون ونديني غداغني كاونديني صراحة نحس ندير la première fois تخدم على فيديو ساكو زعما كل شي يغن خاطر tellement شحال هي صافي وفيها ديماني و même الهضور ما هضرها غارقني. voilà اصلا l'adresse تقشيش تاكيا numéro التليفون ان شاء الله يا ربي تستعاون ما وذن نتسف ايوا كني غتخدم خاطر انتي معاون يارانا افوس ذو فوس كنتاعكم تاتيفسو سكن كل يوم هذي خدمة موريس و هذي يوض المرغوفيس. voilà surtout surtout تيمشطحايا يكفغانا خدمت انا خدمت كل ما شاء الله. donc هي قحت نعاون فيني فغان الحاجة قيدة كي تكونتاكتي sans problème. سمحتي كان في ال son بوسيدي parce que يفغا portable كي ماشي دايا donc يسيد la voix ينو ديك bizarre. donc هذا ونديني سمحتي ان شاء الله يا ربي كا ان شاء الله يرزق ربي ودا portable ويضنين سويسا خدمة سويسا l'avancer سويسا دعاء غارون اثاني هي تن خاطر نتشوي سلا الصوتي سلا bizarre. donc ان شاء الله كون ديرونجي هذاك ال jus ني يتخدم يفرد ما شاء الله يفرد اشكيت خاصة كي يرسو صبارة خاطر des fois نتويا la couche ني تشبح تصوب ومن بعد ال jus ني امانني غادا يندساون. donc la méthode هاكي غادي يقيم ال jus ني يوكا كني لا la couleur نات قيمة كنت لا وتصبو يا la couleur ني نهار اللي تنادي يصب ذاك الساعة هذا ونديني وتيزيتي ثرا سيستيت encouragez كولا عاونت كولا حبيباتي. هنايا هذا هو الفيديو تاعي تاع اليوم، ان شاء الله عجبكم، ان شاء الله تحفزوني تدعموني ونولي لكم بقوة. donc نقول لكم خليتكم في امان الله الى فيديو اخر ان شاء الله. ثاني هي نبض ثقرا la vidéo ان شاء الله la vidéo كون عجبن la vidéo سوغيك استنفهم خرجوتي ان شاء الله هذه les vidéos يديهدون دي les recettes économiques نسويسات تسفايديم سويس استنفهم ان شاء الله. يفتو ثاكا j'aime de commentaire يدي ساين la vidéo تاعي encouragez ليتي ان شاء الله يا ربي. اتافونسي وانت l'adresse ينس دي لامان.